الغاشي، شوكات كاع الغاشي. الرب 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 الرب. خلطت في l'Amérique داروا لي ليفريا، زوجوني زوجوني ايوا انا الاخبار، هبلوني هبلوني الله يعطيني صبر. تروح البلدية تخرج كاش ورقة تصيب روحك مزوج. في هذا العدد نغلطوا لهذا الراجل اللي جا مع مرتو باش يدفع la mention تاع زواج. يا درا كيفاش حتكون la réaction ديالهم كي نقولوا له مبروك راك مزوج مع فله. ديري لي ماشي. واش بيك؟ هي ماشي انايا. سعيداني نسيمة ماشي مرتك ماشي تيا خويا. Je m'excuse، على بالك finalement دخلت في logiciel هكذا دير jugement معاها. mais مرتو انا، انت مهبوله اختي، زوج سيد ولا مرتو deuxième انايا. Déjà جيت ندفع la mention. ايه effectivement خويا، على بها كي رحنا نديروك la mention غلطنا. دير jugement معاها خويا مع هاد la jugement اختي كي تهضري ربي يهديك يا اختي. كيف من نتزوج انا اللي حبايا مش كيما هذا اختي، على بالك غلطه. ما قريتو غلطه. سيده مزوج غلطه، دير برك jugement نحي هاد la mention، دير jugement je sais pas، donc ça dépend في دار شرع واش يقولوا لك، est-ce que jugement تاع طلاق ولا jugement تاع هذا. الله يهديك اختي وربي يهديك، وش بك؟ ما تعيطش ما تعيطش، قلقش اخويا انا مش حامل. ما تهضريش معايا انت تعرفيني؟ تعرفيني انت؟ ها راك. ما تهضريش معايا. مكتوب راجلك. اعطي لي اعطي لي طلقي اعطي لي اعطي لي livret اعطي لي. ال victime ديالنا calme calme، بصح كي زعف طرطق على مرة. خويا même هادي درت لها مشكل، علاش راك تعيط؟ جرت هذه جرت دار شرع. لازم jugement عباك سيف نحيها داخل، لازم jugement. دوك لازم jugement، دوك وليتي تعرفي مع الاول كي ضربتي في ال système ما خممتيش، دوك وليتي تعرفي jugement. لازم jugement خويا. عطيني دقيقة عطيني دقيقة دقيقة نعاود نسيي داخل ونعاود دوك نعاود نشوف الداخل ونعاود نشوف. دوك انا غلطة هادي صرات الطفلة هادية تاني، دوك كي يخرج لها هي تاني. Défaut تاعي بصح هما ماشي انا، défaut تاعهم ماشي تاعي. ولا يا défaut تاعي. يا خويا واحد ما يخدمش غير في روحه. متزوج بيا انا، ما نتزوجش بيا ما نقدرش بيا. كيفاش انت درتي dégât في système هذه؟ ال système لا غلط خويا ماشي انا، système bugué. كيفاش ماشي انا نهضر، انا نهضر معاك بالعقل تقول لي ما كاينش العقل، ما كاينش على بالك كاش اللي يسبني، ما تضحكيليش اختي. ماشي نضحك لك خويا، ما كان غير nerveux خويا، parce que راك قاعد تعيط عليا، ماشي انا logiciel خويا. وين راه chef service هذا؟ راعي جيبي راعي جيبي. هاي هاي اروح اروح هنا خويا اروح. اواه هذا ال victime وحده، ولو كان ما ندوهش للبيرو ونقولوا له caméra cachée راح يقلب علينا البلدية. واش لا caméra cachée خويا، caméra cachée. نرعش يا كيش قالت لي سموه normal انت يا، قالت لي خويا راح لدار شرع ودير jugement وشوف معاها تطلق. ما تنقش انت بديتي تتقلق كيما على بالك كي قلتي لها الطلاق او كيفاش ما عرفتش كاع واش ندير. صح طلق مرتك ال deuxième دوكا. انا افطركم ورمضان ان شاء الله تصوموا بصحة ولهنا ونعقوبه كل عام ان شاء الله. مدام صحة فطوركم ورمضان سعيد ان شاء الله وصحة عيدكم. رب رب.